إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نديرو لي زامي بي، غنتكلموا على لي زامي بي كما قلت لكم. عنده علاقة بالجنسية الإيطالية، لا تشيتادينانزا إيطاليانا. غادي نوريكم أشنو هما الخطوات اللي خصكم تتبعوا، أشنو داكشي اللي كيعطيو، شنو هما الأسئلة، كيفاش خصك تجاوب، الطريقة باش تتعامل مع الأسئلة. إذا إخواني أخواتي، قبل ما نبداو ما تنساوش الانخراط في القناة الأخرى. غادي نخليكم الرابط كما العادة في صندوق الوصف وفي التعليقات ديالكم. إذا فلنبدأ على بركة الله. إذا إخواني أخواتي، كما تعلمون في هذه الفترة بالنسبة لحالة الطوارئ ديال الكوفيد يكون الامتحان شفوي، يكون شفوي فقط، ليس كتابي. Come sapete, in questo periodo per l'emergenza Covid l'esame è solo orale. Come sapete, in questo periodo per l'emergenza Covid l'esame è solo orale. Come sapete يعني كما تعلمون. In questo periodo، in questo يعني في هذا البريود، يعني في هذا المناسبة، في هذه المناسبة. per l'emergenza، per l'emergenza هي حالة الطوارئ، حالة الطوارئ تنسميها l'emergenza. ديال هاد حالة الطوارئ ديال كوفيد، ديال الكوفيد. l'esame الامتحان è solo هو فقط، وفقط ماذا؟ أورالي. أورالي يعني شفوي وليس كتابي. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نعرفوا كيفاش كيدار اختبار B1 للمواطنة شفويا فقط. In questo video في هذا الفيديو vediamo سنرى come كيف funziona يعني يعمل. come funziona كيفاش كيعمل. ماذا؟ التست يعني هو اختبار أو امتحان ديالاش؟ ديال B1 per la cittadinanza يعني للمواطنة يعني الجنسية الإيطالية. solo orali يعني فقط شفوي، لأن عندنا ليمرجنسا كوفيد، حالة طوارئ ديال كوفيد. يستغرق الامتحان الشفوي حوالي 15 دقيقة، يعني الامتحان الشفوي اللي هو اللورال فيه 15 دقيقة. ليزامي أورالي هو امتحان، أورالي شفوي. دورة يعني يستغرق المدة ديالو. تشيركا حوالي 15 ماذا؟ مينوتي. ليزامي أورالي الامتحان الشفوي دورة كيستغرق تشيركا تقريبا حوالي 15 ماذا؟ مينوتي. لكن هاد ليزامي اللي هو أورالي الشفوي كينقسم وكيقسموهم لكم على جوج ديال الحوايج. شنو هما؟ هو أولا العرض، ثانيا المحادثة. العرض والمحادثة. غادي نشوف شنو هو العرض ونشوف شنو هي المحادثة. Allora, l'esame è diviso in due parti. è diviso يعني مقسم. diviso هي مقسم. in due إلى جوج، اثنين. بارتي قسمين. كنقولوا بارتي واحد، قسم واحد. دوي بارتي قسمين. شنو هو القسم الأول؟ هو اللي قلنا العرض هي بريزنتاسيوني يعني انت كتكلم على راسك انت، بحال بغينا نقولوا بالدارجه كتبريزونطا.
شكون انت داتا كتعاود على راسك. ثم ثانيا كونفرساسيوني. كونفرساسيون اللي هي المحادثة. المحادثة كونفرساسيوني هو كيهضر معاك وانت كتجاوبو. سؤال جواب سؤال جواب. Domanda risposta domanda risposta. Ok, allora è diviso مقسم in due parti إلى قسمين. بريزنتاسيون اللي هي العرض تتكلم على راسك انت، ثم كونفرساسيون اللي هي المحادثة أو المناقشة بين جوج ديال الناس. المواضيع اللي كيعطيو في هاد ليزامي في هاد الامتحان ماشي صعيبة، كيعطيكم شي مواضيع اللي خارجة على النطاق ديالكم، كيعطيوكم مواضيع من النوع المألوف. من النوع المألوف يعني مواضيع خذها من الحياة اليومية، داكشي اللي كنعيشو دايما. اوكي، لي argomenti sono di tipo familiari. Gli argomenti sono di tipo familiari. Gli argomenti هما المواضيع. Gli argomenti هما المواضيع، وهذا جمع ديال argomento. Un argomento. Un argomento هو موضوع واحد. sono يعني هم، di tipo. tipo هو النوع، familiari يعني اللي تنقولوا familiari مألوفة، شي حاجة اللي كتدار دايما. أو بطريقة أخرى نقول مواضيع قريبة من الحياة اليومية. argomenti vicini alla vita di tutti i giorni. argomenti vicini alla vita di tutti i giorni. argomenti مواضيع vicini. vicini يعني قريبة. قريبة هنا الجمع ديال vicino. vicino هو قريب، ولا vicina قريبة. alla vita. alla vita هي الحياة. la vita هي الحياة ديال tutti. tutti يعني جميع. جميع i giorni الأيام. tutti يعني بحال بغينا نقولوا كل يوم أو جميع الأيام. argomenti vicini alla vita di tutti i giorni. من بين هذه الأمثلة إخواني أخواتي مثلا come. come هي مثل il tempo libero. il tempo libero هو وقت الفراغ. عندما أقول tempo libero يعني وقت الفراغ، الوقت ما عندك ما دير، ساليتي الخدمة. لا كازا هو البيت. لا فاميليا العائلة، هادو كيتسماو argomenti. عندنا il lavoro العمل تا هو argomento. لا فيتا كوتيديانا. لا فيتا كوتيديانا. لا فيتا هي الحياة، كوتيديانا اليومية، حتى هذا argomento. i trasporti هذا argomento يعني وسائل النقل. ترانسبورت هي وسائل النقل. إذا غيعطيكم بحال هذا الشيء هذا، يعني كما قلنا شي حاجة اللي كتعيشوها، شي حاجة اللي كتشوفوها يوميا. يجب أن تجيب في عرضك الشخصي على بعض الأسئلة. خصك تجاوب على بعض الأسئلة ملي تكون كتبريزونتي راسك، ولكن هما اللي كيسولوك. nella presentazione personali يعني اللي كتبغي تعرض راسك، أو في عرضك الشخصي. الشخصي هو البيرسونالي. بيرسونالي يعني نتايا. ديفي عليك أو خاصك تجاوب. خاصك تجاوب. ريسبوندر هي تجاوب. أدالكوني. أدالكوني يعني على بعض. على بعض ماذا؟ دوماندي، على بعض الأسئلة اللي هما دوماندي. نيلا بريزنتاسيوني بيرسونالي اللي هو العرض الشخصي. ديفي يجب عليك باش تجاوب. ريسبوندري أدالكوني على بعض ماذا؟ الأسئلة اللي هما دوماندي. غادي نشوفوا مثلا هاد الأسئلة، بعض هاد الأسئلة الآن. من بين هاد الأسئلة مثلا fra questi domandi، من بين هاد الأسئلة كيقول لك quanti anni hai. quanti anni hai يعني كم عمرك. من أين أنت أو من أي بلد حضرتك. da dove vieni. da dove
ديالي. اوكي، ولا كيقول لك دوفي ابيتي، دوفي ابيتي أين تسكن. إذا أسئلة بحال هادشي، أسئلة بسيطة اللي شتيها وقريتيها تلقى معها حتى شي صعوبة. اوكي، إذا هاد الأسئلة هادي كتسمى لا بريزنتاسيوني، كتبريزونتي راسك، ولكن هما اللي كيسولوك. أسئلة راه بسيطة ما كاين فيها حتى شي مشكل. La presentazione personale dura circa 8 minuti. La presentazione personale dura circa 8 minuti. La presentazione personale العرض الشخصي اللي كتكلم على راسك، دورا يعني يستمر، كيبقى أو يدوم، تشيركا يعني حوالي ماذا؟ 8 minuti، 8 دقائق، minuti. La presentazione personale dura circa 8 minuti. خلال هاد 8 minuti كل مرة غادي يعطيك أسئلة، يعني منين جيتي، فين كتسكن، الخدمة ديالك فين كتخدم. يعني هذه كتسمى لا بريزنتاسيون اي دورا circa 8 minuti. Allora, أنصحك بأن تجادل في إجابتك. Ti consiglio di argomentare le tue risposte. Ti consiglio di argomentare le tue risposte. Ti consiglio هي أنصحك، كنوصيك، كنوصيك، نقول لك شنو غدير. تي كونسيليو كي كوزا دي ارغومنتاري، دي ارغومنتاري يعني ما تقتصرش على جمله واحده. قال لك لافورو فاي غتقول له مثلا سونو موراتوري وتحبس. سونو موراتوري هي انا بناي وتحبس. خصك تعطي دي زارغومون، حجاج. انا موراتوري مثلا mi alzo alle 7 di la mattina, prendo sempre l'auto, lavoro 7 giorni alla settimana, domenica mi riposo. هادوك كيتسموا لي زارغومون، الحجاج. وميم طون انت كتربح الوقت باش ديك 8 ديال الدقائق دوز دغيا، باش ما يكثرش عليك من الاسئله. اوكي، الورا تي كونسيليو انصحك دي ارغومنتاري، تجيب حجاج، لي توي ريسبوستي، لي توي ريسبوستي يعني الاجوبه ديالك. ملي غادي تساليو لا بريزنتاسيوني بيرسونالي، لا بريزنتاسيوني بيرسونالي يعني ملي كتكلم على راسك غادي تجي لا كونفرساسيوني، لا كونفرساسيون او نقول كذلك ديالوغو، ديالوغو يعني المحادثة، المحادثة. هنا كيعطيكم 4 ديال المواضيع، 4 مواضيع، 4 argomenti، 4 argomenti. ديفي scegliere، خاصك تختار، ديفي scegliere خاصك تختار من بين هاد 4 المواضيع، غتختار واحد فقط، واحد غير واحد، solo uno، solo uno غير واحد. وإلا إخواني أخواتي بغيتو تعرفوا بأن الامتحان مازال شفوي، مازال شفوي، بير سابيري باش تعرف، بير سابيري باش تعرف، سي إذا لا إلى ليزامي اللي هو الامتحان، اي سولو اورالي فقط شفوي، يعني مازال شفوي، لأن خصك تعرف واش مازال شفوي ولا عاوتاني ردوه كيف ما كان. اشنو خاصك دير؟ خاصك تتصل بالمركز، مقر المركز اللي تسجلتي فيه باش تدوز الامتحان. اوكي، يعني contatta il centro dove ti sei registrato. Contatta il centro dove ti sei registrato. Contatta هي اتصل، اتصل بماذا؟ il centro بمقر أو المركز، ماذا؟ dove، dove يعني فين، فين تسجلتي. ti sei registrato، ti sei registrato يعني فين تسجلتي، باش يقولوا ليك واش امتحان مازال شفوي اورالي
ولا عاود تبدل. عندما تنتهي طوارئ الكوفيد، يعني من يمشي هذا الكوفيد هذا، كواندو l'emergenza هما الطوارئ ديال الكوفيد. كواندو l'emergenza sarà finita، ملي غادي تسالي فينيتا فيربو فينيري، ملي غادي تسالي شنو غادي خويا اخواتي قلنا ملي تسالي هذيك الطوارئ l'emergenza Covid sarà finita، l'esame tornerà a essere normali. l'esame والامتحان tornerà غادي يرجع كيف ما كان نورمالي طبيعي. هي طبيعي. إخواني أخواتي الناس اللي غادي يدوزوا الامتحان نتمنوا لهم التوفيق والنجاح إن شاء الله. يمشيو راه ما كاين حتى شي مشكل، داكشي اللي غادي يعطيو راه ساهل. إخواني أخواتي ما تنساوناش في لي لايك. داك النهار قلت لكم غادي نخلي لكم الرابط ديال الفيديو ديال القناة الجديدة في صندوق الوصف، ونسيت اليوم راه غادي ندير لكم حتى في التعليقات ديالكم. دخلوا القناة واشتركوا فيها، راه فيها حوايج مهمة لأن حتى هي قناة تعليمية، قناة ديال الأخبار وفي نفس الوقت قناة تعليمية. إذا كنصحكم باش تشوفوها. هنا القدام خاصكم الفوكابولاريو المفردات باش تنسق من هنا ومن هنا، هنا ومن هنا. إذا إخواني أخواتي دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خويا اخواتي قلنا ملي تسالي هذيك الطوارئ l'emergenza Covid sarà finita، l'esame tornerà a essere normali. l'esame والامتحان tornerà غادي يرجع كيف ما كان نورمالي طبيعي. هي طبيعي. إخواني أخواتي الناس اللي غادي يدوزوا الامتحان نتمنوا لهم التوفيق والنجاح إن شاء الله. يمشيو راه ما كاين حتى شي مشكل، داكشي اللي غادي يعطيو راه ساهل. إخواني أخواتي ما تنساوناش في لي لايك. داك النهار قلت لكم غادي نخلي لكم الرابط ديال الفيديو ديال القناة الجديدة في صندوق الوصف، ونسيت اليوم راه غادي ندير لكم حتى في التعليقات ديالكم. دخلوا القناة واشتركوا فيها، راه فيها حوايج مهمة لأن حتى هي قناة تعليمية، قناة ديال الأخبار وفي نفس الوقت قناة تعليمية. إذا كنصحكم باش تشوفوها. هنا القدام خاصكم الفوكابولاريو المفردات باش تنسق من هنا ومن هنا، هنا ومن هنا. إذا إخواني أخواتي دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.